السلام عليكم ورحمة الله عليكم، إن شاء الله تكونوا بيان، صحتكم لاباس. صلوا على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم، ونصوتيو عند الطاف والخبر الواعر خويا العزيز. استقبل وزير الخارجية الجزائري أحمد عطاف الأحد سفراء وممثلي الدول الخمسة للأعضاء في مجموعة بريكس المعتمدين لدى الجزائر. بيان الخارجية الجزائرية ذكر أن الاجتماعات التي تأتي بتكليف من الرئيس الجزائري شملت سفراء كل من الصين، روسيا والهند، وكذا القائمين بأعمال سفارتي كل من البرازيل وجنوب إفريقيا بالجزائر، وتندرج في إطار المساعي الرامية لحشد المزيد من الدعم لترشح الجزائر لعضوية مجموعة بريكس عبر تسليط الضوء على مقومات هذا الترشح الذي يستند إلى إرادة سياسية قوية من لدن الرئيس تبون، ويستمد خصوصيته من المبادئ والقيم والمراجع التي ترتكز عليها السياسة الخارجية للبلاد، وهي التي ما فتئت ترافع من أجل قيام نظام دولي متعدد الأقطاب وتعمل في سبيل تفعيل العمل الدولي متعدد الأطراف وديمقراطية العلاقات الدولية. البيان نقل عن عطاف تأكيده أن الجزائر تطمح لتقديم مساهمة نوعية في نشاط التكتل بما يخدم أهداف السلم والأمن والتنمية والرخاء إقليميا ودوليا. كيما على بالنا وعلى بالكم، على بالنا شكون راهو حاكم المروك، ثم بلا ما نهضروا بزاف. صح نصوتوا لوكالة الأنباء الجزائرية يا صاحبي، السقلة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شو ولا هذا؟ فرنسا والإمارات في نهار واحد. فرنسا الرسمية والإمارات الرسمية. فرنسا في وكالة الأنباء الجزائرية رسمية وتكلمت عليها بصفات رسمية تابعة للدولة الرسمية، والإمارات هي جريدة خاصة كبيرة اللي هي الخبر. لحد الآن نورمال على الجريان، ما نسمعوش، ما نخافوش، ما يسالنا حتى واحد. من نبغوا نهضروا على واحد نهضروا عليه نورمال، جايتنا عادية. ابارامون النظرية تاع ماناش كيف راهي صالحة لكل زمان ومكان وكل القطاعات. شوفوا معنا 30 ثانية من الانبطاح. هادو كيضحكوا على فرونس 24 ويسمونها بإعلام الحثالة. إذا كانت فرونس 24 حثالة، البلاد اش كتسميوها؟ الشروق اش كتسميوها؟ وكان الجوسسة والعوسسة ديال الإمارات ها هي طفت إلى السطح مرة أخرى بعد أن استغل الجناح اللي باغي يصفيها ضد الإمارات. استغل شي حاجة كتبت ما بينت البارح في جريدة الخبر. انت ماشي راك تعيب على الراجيري وكالة الأنباء الجزائرية، انت نقول لك شابيك، انا نقول لك شابيك. الرخيص يغير من الراجل في رجوليته، هو ما يقدرش يولي راجل ديال رخيص ما يقدرش يولي راجل. كيف الدول اللي عندهم السياده ومبيوعين من طول العرض اكس ليبان، ونزيدو ندخلوا لك في الكاري 18 والثروات تاعهم مبيوعين. البنك الدولي والصندوق الدولي داخلين فيها شركه، شويه يسالها الملك شويه يسالها فرنسا، راك فاهم؟ دوك انت من ما عندك السياده وما تقدرش تهضر، انت ما تقدرش مثلا تجاوب. تاع اسبانيا داروا لك هذه، تاع صاحبي داروها لك في الباطمه كون جات الباطمه تنطق كون راني نطقتها قال لك، وما تقدرش تهضر. ماشي انت تهضر، انت تنجم تهضر انا في تيك توك وكلش، بصح رسميا ما تقدرش تهضر. انت عندك رئيس دوله ما يقدرش يقول سبتها ومليليا مغربيه، ما تقدرش. دوك سي نورمال تصيب بالصدمه كيما تشوف. هادي لاجيري شكون؟ باسكو علاك تكذب على الشعب؟ لاجيري ما كان والو، العزله من تشوف لاجيري تضرب بالصباط ما تجيك انورمال. الكذب تاعك كيف يقولك ماناش كيف. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. با دوك نروحو نصوتيو ونشوفو شكون اللي راه حاكم المغرب. شكون هو الحاكم الفعلي تاع الصح؟ اسمعوا يا خوتي، عمرو راسكم. تسربات في واحد الوقت واحد المعلومات ما فادها ان اندري ازولي كان دابز مع محمد السادس وشاب حالو لفرنسا، غضب. تصوروا ان كانوا لي ميلتي ناسيونال
يعني الشركات المتعدده الجنسيه اللي هنا في المغرب كلها كانت غتمشي بحالها. اش غيبقى لنا؟ الشركه اللي كتعدل الصابون، والشركه اللي كتعدل البيمو في سطات، والشركه اللي كتعدل داك الفخار، وهذا اش غيبقى عندنا؟ حنا اش عندنا؟ الشركات الكبرى كلها متعدده الجنسيه، كلها اجنبيه. كانوا غيمشيو بحالهم، غيخليو المغرب كيسعى، دخلوا ناس وهذا وصلحوا بيناتهم. اذا اندري ازولي قوه، ويفرض على الملك وعلى الملوك اللي غيجيو اذا بقى بالروح ان استراتيجيه الماسونيه تخدم في المغرب من خلال الفتح ديال المحافل، من خلال الاستقطاب، من خلال يا عياشي هل من جواب؟ ولا نصوتيو لك الفوسفات والكريدي شويه؟ نصوتيو المكتب الوطني الشريف للفوسفات كيتسلف 110 ديال المليون ديال الدولار باش يدير واحد المشروع ديال الطاقه. كيف يعقل ان واحد المكتب اللي كيدير رقم معاملات 114 مليار ديال الدرهم اللي هي تقريبا 11.4 مليار ديال الدولار كيتسلف 110 المليون ديال الدولار؟ ناهيك على ان واحد الجريده امريكيه خرجت تقرير على انه الارقام اللي كتخرج الدوله او المكتب الوطني ديال الفوسفات مغلوطه وخاطئه وناقصه بزاف. يعني ان ملي كنسلفوا 110 ديال المليون ديال الدولار وحنا كنديروا 11 مليار ديال الدولار، بحال الا قلتي واحد الموظف كيشد مليون ديال السنتيم ومسلف 10 دراهم. السؤال يعني ما عندناش الفلوس او المكتب ما عندوش الفلوس؟ واخا غنرجعوا الاكس ليبان، معاهده اكس ليبان. هاد المعاهده اللي كانت ما بين واحد الوفد ديال الوجهاء المغاربه، وغادي نسطروا على كلمه الوجهاء المغاربه اللي هما غيتغناو من بعد، وفد من الاحزاب السياسيين الفرنسيين باش نهيو الحمايه. فرنسا ما بغاتش تخرج فابور، قالت لك خصنا نرجع فلوس السكك، المطار والبور وكاع داكشي اللي انفستيت. من الامور اللي حطات في اكس ليبان هي انها تستافد من خيرات المغرب، وبعض الصفحات كيعطيو ارقام خطيره وهي 50% من الفضه، الفوسفات والمعادن. غنزيدوا على اكس ليبان ان كاين واحد الجهه او الجهات اللي كيتهموهم بعض الحقوقيين انهم حتى هما كيستافدوا من الفوسفات. دونك الدوله ما كيبقى ليها والو، او الفوسفات ملي كيبقى ليه واحد شويه باش كيسير الامور الصناعيه ديالو كيخلص الموظفين، كيحط في الخزينه ديال الدوله شويه. وهذا الشيء علاش ما كنشوفوش الفوسفات في لابورس في المغرب وما كنشوفوش الارقام الصحيحه. بمعنى ان ملي كنسلف 10 دراهم وانا كنشد مليون، يعني كنسلف 120 المليون ديال الدولار وانا كندخل 11 مليار ديال الدولار، فهذا يعني ان هناك كاين استنزاف او لا فضيحه او لا سوء سير. كخلاصه، فخيرات المغرب لا ياخذها المغاربه، وعلامات استفهام كترجع للمعادن ديال المغرب. سالينا خلاص، قول عياشي سالينا. يا معليش نساليو في هذا الفيديو، استنى الفيديو الجاي ياشي. خوتي لازاس خياتي، ما تنساوش ابزو جميع قفلات تعبز باش ما يطيروناش الفيديو هذا. صلوا على رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. تحية الجزائر، السلام عليكم.